جميع حلقات هذا المسلسل متوفرة على وياك مجانا وبجودة عالية. يا ربي ما بعرف شو صاير لي. الحمد لله صرت منيح. الدنيا عم تدور. يلا تعا خلينا نروح على البيت. يلا. شو صاير لهم هدول؟ ليش مجتمعين؟ لك والله ما بعرف، أول ما أجيت الصبح لقيتهم لقحوا. كيف قاتلينه؟ أبصر مين قتله. خطي بعده شاب. يا لطيف ليش هيك عاملين فيه؟